دوشت بالعرق الاخوان. شوفوا العروقات، شوفوا هذا راه ماشي العرق اللي تيخرج المرض والسموم. انسان فاش يتريني يحاول يعرق مزيان. هانتوما شوفوا غتقلوا ال bagage مع الدراجة الحداديه الكلاسيكية، غير عظم هي عادية، وتقل وسط الجبال. هاتو راني في الطلوع الاخوان، شوفوا الطلوع كي داير، شوف هانتوما. الله الله، غير الجبال غير الجبال، ما شاء الله الجبال الاخوان. الله الله الله، انسان مزيان يعرق مزيان الاخوان، باش الانسان تيحرق وتيخرج دوك الامراض وكل شيء تيخرج الاخوان. الانسان فاش تيعرق ويحرق يحرق مزيان، الانسان يحاول ما يبقاش جالس شي خدمة غير الكلاس ولا الراحة، عراق تريني مزيان، كتحافظ على الجسم ديالك. وتحياتي لكم جميعا.